جزائري ومغربي كانوا في فرنسا clandestins بدون اوراق. حراقه. حراقه. ايه. قعدوا واحد العام، سنتين، 3 سنوات، شافوا باللي ما داروا لا situation لا والو. المغربي قرر باش يدخل للبلاد، قال لهذاك صاحبه الجزائري، قال له: ودي انايا ما درتش situation، ما درت بطاقه، ما قدرت ندير la situation، غادي نهود لبلادي. قال له: OK. هود هذاك للبلاد 3 شهور. المغربي رجع بلاده من فرنسا. المغربي رجع بلاده، ولكن الجزائري قعد في فرنسا. 3 أشهر هذاك المغربي كلم الجزائري في الواتساب: أهلا، واش راك منا؟ الجزائري سول المغربي، قال له: واش حوالك؟ قال له: انا راني دروك بالسكن نتاعي وبالخدمه نتاعي بال situation. الجزائري سول هذاك المغربي، قال له: اش عملت؟ كيفاش درت باش راك بهاد ال situation؟ قال له: انا درت حيله. قال له: اش هي الحيله؟ تبعني مليح اسعد الشرعي، تبعني مليح. قال له: انايا قالوا لي باللي الملك محمد السادس راه فايت في واحد المنطقة. أنا واش درت؟ أنا يا خليت حتى المحمد السادس يفوت بهذيك البروتوكول والاخر، وقعدت ناكل في الحشيش. الملك محمد السادس شافوا، حبس كاع البروتوكول، قال لهم: عيطوا لي لهذا. جابوه. تبعني تبعني تبعني. لا. تبعني. انا الان اعرف ماذا سيحدث للجزائري، انه سيعود للجزائر ياكل حشيش. ها راني جايك، راني جايك، راني جايك. هات هات، ايوه هات. كمل. راني جايك. الملك محمد السادس شاف هذاك الانسان ياكل في الحشيش، حبس كاع البروتوكول تاع السيارات، قال لهم: كلموا لي هذا السيد. هذاك المغربي جابوه، قال له: ايش تعمل هنا؟ قال له: يا جلالة الملك، انا جوعان وما لقيتش واش ناكل. هل جلالة محمد السادس دار عند البروتوكول، قال لهم: مغربي في المغرب ياكل حشيش في ظل سلطاني، في ظل سلطاني، وانا الملك نتاع المغرب وكاين مغرب. قال لهم: اعطوه سكنه واعطوه خدمه واعطوه اي حاجه يبغيها. ايوا الجزائري هذاك سمع، قال لك: انايا غادي ندير نفس الطريقه. هود للجزائر وقالوا له: عبد المجيد تبون راه فايت في حسيبه بالبولعيد، طريق تاع حسيبه بالبولعيد. مين هذاك الجزائري من شاف عبد المجيد تبون فايت قاعد ياكل في الحشيش، عبد المجيد تبون حبس البروتوكول، قال لهم: كلموا لي هذا السيد. هذاك الجزائري فرح، قال لك: ça y est la situation، ça y est، اليوم غادي ندي سكنه وندي خدمه. عبد المجيد تبون سول هذاك الانسان، قال له: ايش راك تعمل؟ قال له: سيادة الرئيس، انا جوعان وراني ناكل في الحشيش. قال له: يا حمار يا بغل، ما تاكلش من هاد الحشيش، هاد الحشيش راهم يبولوا فيه البعير والحمير، روح كل من هذاك الحشيش نقي اللي راه في الفوق. قال له: يا حمار يا بغل، ما تاكلش هاد الحشيش نتاع الرصيف.